اما نشرب شويه الدواء عشان الكحه دي. طعمه وحش قوي. ما علينا. احد اسباب الكحه الناشفه، لو حد على طول بيحس ان في كحه ناشفه باستمرار عنده، ممكن يبقى سببها مش حاجه في الجهاز التنفسي خالص، ممكن يبقى سببها حاجه في الجهاز الهضمي او عنده ارتجاع في المريء. انا في الغالب لما بيجي لي كحه ناشفه، في الغالب مش على طول طبعا، بيبقى سببها ان انا عكيت في الاكل شويه، فبيحصل زي سنه حموضه، فالحموضه دي بتعمل لي التهاب في البلعوم. فالتهاب في البلعوم ده كرد فعل طبيعي من الجسم، الجسم بيحاول يعني بيحصل كحه ناشفه. فلو حد عنده كحه والدكتور كتب له حاجه لمعدته، ما يستغربش، عشان ما حدش يشغل دماغه ويقول ده الدكتور ده ما بيفهمش او كده. فأحد أسباب علاج الكحة إن أنت تعالج معدتك، خصوصا الكحة اللي ما فيهاش مخاط أو بلغم.